السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وراح نشوفوا واش لازم يكون في لا فاكتور. بيان سور كاين اون ريغلومونطاسيون ريسبكتي، مي دابخي واش شفت في لا بتيت اكسبيريونس تاعي 90% 90% دي فاكتور اللي تلاقيت بهم il ne respecte pas la réglementation. Donc راني درت لكم ان اكزومبل تاع اون فاكتور وراح نشوفوا لا ريغلومونطاسيون واش تقول ونشوفوا اكزاكتومون لا فاكتور واش لازم يجي فيها كامل. نروحوا للجورنال اوفيسيال، الجريدة الرسمية هاي ليك كي بال دي فاكتور. جورنال اوفيسيال نيميرو 80 du 11 décembre 2005. نروحوا تهبطوا لا دوزيام باج chapitre 1 de la facture. L'article 2 يقول لك toute vente de biens ou prestation de services effectuée entre les agents économiques doit faire l'objet d'une facture. Le vendeur est tenu de délivrer la facture et l'acheteur de la réclamer. Elle doit être délivrée dès la réalisation de la vente ou de la prestation de service. Dans ses relations avec le consommateur, le vendeur doit obligatoirement délivrer la facture si celui-ci en fait la demande. نشوفوا l'article 2 واش حاب يقول لك باللي جميع عملية بيع ولا خدمة ندار بين لي زاجون ايكونوميك لازم تكون فاكتور بيناتهم. لي زاجون ايكونوميك هادو شكون هما؟ c'est la personne ou l'entité qui participe à la vie économique. بالمعنى هما الأشخاص الطبيعيين والمعنويين. Le deuxième paragraphe بيقول لك باللي البائع لازم يحرر الفاتورة والاشتر يريكلاميها، والفاتورة تحرر تندار لا فاكتور عندما تكون عملية البيع ولا الخدمة. وتانيك باللي لو تروازيام باراغراف يقول باللي لو داني كونسوماتور اللي هو المواطن البسيط يقدر يدوموندي لا فاكتور، والبائع il est dans l'obligation obligatoire يلزم عليه يقدم لك الفاكتورة إذا انت دومونديها. نروحو نشوفو لارتيكل 3. كاين دي زانفورماسيون لازم يتحطو في لا فاكتور تاع البائع وتاع المشتري، لازم يكونو في لا فاكتور. راح نشوفو هاد لارتيكل وشنو هما المعلومات اللي لازم نحطوهم في لا فاكتور. لي زانفورماسيون راح نبداو تاع لو فوندور البائع. يقول لك la facture doit comporter les mentions ci-après se rapportant à l'agent économique. راح نبداو بالبائع. واش عندنا؟ nom et prénom de la personne physique، اسم واللقب تاع الشخص الطبيعي، وإذا جا شخص معنوي راح نحطو لا الاسم تاعو dénomination ou raison sociale de la personne morale. دونك في لا فاكتور حنا إذا كنا بيرسون فيزيك نحطو هادي، وإذا كنا شخص بيرسون مورال نحطو هادي. واش عندنا تاني؟ l'adresse, numéro de téléphone et de fax ainsi que le cas échéant l'adresse électronique. لا فاكتور لازم نكونو نحطو مقر الشركة، رقم الهاتف ورقم الفاكس، وإذا جا ما كاش عندنا رقم الفاكس راح نحطو ليميل. لا فورم جوريديك دو لاجون ايكونوميك هادي باغ اكزومبل صال SPA اكسيتيرا. كابيتال سوسيال رأس المال. نيميرو دو روجيستر كوميرس تلقاوه في روجيستر كوميرس تاعكم. نيميرو ديدونتيفيكاسيون ستاتيستيك ورقم تاع نحطوه. مود دو بايمون اي دات دو ريغلومون دو لا فاكتور. لا فاكتور لازم نمونسيونيو لو مود دو باي أي طريقة الدفع. تقدر تكون بار اسباس ولا بار شيك ولا بار فيرمون، لازم تكون مونسيوني في لا فاكتور. واش عندنا تان؟ ولازم نحطو لا دات تاع لو ريغلومون، تاريخ لي شغل صرا لو بايمون. وعندنا تان لا دات ديتابليسمون اي نيميرو دور دو لا فاكتور. هنايا راح نحطو التاريخ اللي تحرت فيها لا فاكتور والنيميرو دوغد الرقم التسلسلي. باغ اكزومبل راح في لي فاكتور راح دايما تلقاو فاكتور نيميرو، راح نشوفو الفاتورة هايليك فاكتور نيميرو 1 2021، والرقم راح يكون تسلسلي. لا بروشين فاكتور نيميرو 2 اللي موراها نيميرو 3 اي انسي دو سويت. لازم ميكونوش باغ اكزومبل دو فاكتور في زوج مكتوبين فاكتور نيميرو 1 2021 و فاكتور نيميرو 1 2021، لازم يكون تسلسل. نعاودو نولو. Alors, il y a dénomination des quantités de biens vendus ou des prestations de services réalisées. يقول لك باللي لازم شغل واش بعت ولا واش درت خدمة لازم تكون مونسيونة في لافاكتور. بخي يونيتير لازم تكون تحطو، البخي اور تاكس كيف، وهنا لا ناتور دي تو دي تاكس
فوالا. ويقول لك باللي لا taxe sur la valeur ajoutée n'est pas mentionnée si l'acheteur en est exonéré. وعندك تعني لو بري اون تي تي سي لازم تكتبوا لو بري اون تي تي سي اون شيفري اون لتر. هايليك باش تفهموا بيان. هايليك اون شيفري اون لتر. هاوليك توتال تي تي سي. هاوليك اون شيفري اون لتر. هايليك arrêtez la présente facture toute taxe comprise à la somme de 1 190 000 dinars et 0 centime. فوالا. راكم تشوفوا بلي هادي الموديل انا خدمته. فوالا فاكتور سامبل rapidement mais c'est une facture égal. هنايا دوما ولا ما تكونش راح نتريسكي والو. هاديك ريسبكتيت كلش. الاسم تاع الشركة سكون بيرسون مورال هاوليك الاسم تاعها كابيتال السياج تاعها لادريس تليفون ليميل. هنا تقدر تحط تليفون قدامه فاكس. نيميرو دو جيست كوميرس. لو نيف ما كانش في لو نيف و لارتيكل دابوزيسيون ماهمش كاتبينو في القانون مي انا زدتو اون سي جامي زيادة خير من نقصان. لو نيس و تنزت من عندي تان لو كونت بونكال لو غيب هكذا باش الزبون تاعك يحب يخلصك يديرلك فيرمون ولا يقدر يديرلك ان فيرمون. فوالا. وهاوليك لا دات دو لا فاكتور. هايليك كاين قانون يقول لك لا دات لا فاكتور التاريخ اللي حررت فيها لا فاكتور. وهايليك الرقم التسلسلي تاع لا فاكتور. هادي لا فاكتور الاولى تاع 2021. لو مود دو بايمون باغ اكزومبل راح يكون شاك وقتاش لا دات دو ريغلومون راح يكون لو 15 جونفي 2020. وهايليك يقول لك بلي الخدمه هذه هي الخدمه. هاوليك لو بري اون طاكس تي في بي اون تي تي سي. وإذا جا عندك مبيعات باغ اكزومبل كيما بعد هادي سي اون انتربريز دو بريستاسيون دو سيرفيس. هذا إذا جات مبيعات تكتب واش بعد وتحط تزيد دي كاز بري يونيتير بري بعد تحط لو توتال اكسيتيرا. وهايليك توتال اور تاكس توتال تي في ا توتال تي تي سي. وهايليك اون شيفري اون لتر. واش خص هنا خص غير لو كاشي تاع المؤسسة إلى لا سيناتور. ودوكا نروحو نشوفو تاع لاشتور. شفنا تاع البائع رانا حطيناهم كامل. نزيدو نشوفو تاع لاشتور المشتري واش لازم يكونوا لي زانفورماسيون. حنا ديفو هذه هي الحاجه اللي يغلطوا فيها بزاف سي كو هاذيك واش تلقى لا بليبار دي فاكتور اللي تلاقيت بهم تلقى كليون باغ اكزومبل اس ان تي اف سي بون ما تلقى حتى انفورماسيون على لو كليون تاعك. مي في القانون يا دي زانفورماسيون لازم يكونوا. راح نشوفو جورنال اوفيسيال وشنو هما هاد لي مونسيون ريلاتيف لاشتور. المشتري واش لازم يكون كامل مونسيوني في لا فاكتور. اسم ولا اللقب تاع لا بيرسون فيزيك. دينوميناسيون ريزون سوسيال دو لا بيرسون لا ميم شوز. اسم واللقب تاع الشركة ولا اذا جا بيرسون فيزيك اسمه ولقبه. فورم جوريديك ولا اس بي ا ولا صال اكسيتيرا. ادرس نيميرو تليفون اي دو فاكس. عليك ادرس نيميرو تليفون والايميل. numéro du registre commerce ou numéro d'identité et le NIS. Effectif en émotion, on va partir numéro de registre commerce, le NIS. Si l'acheteur est un consommateur la facture doit mentionner ses noms, prénoms et adresse. لو كان هذا جا ماشي شخص طبيعي ولا معنوي جا شعبي سامبل درت له اون فاكتور تحط اسمه لقبه لادريس وين يسكن هذا مكان. فوالا رانا شفنا في هاد لا فيديو كامل واش لازم يكون مونسيوني في لا فاكتور. فوالا راني كملت لا فيديو تاع اليوم. يسبر كو قدرت نفيدكم. راني هضرت لكم على تو سكي امبورطون على لا فاكتور. تو سكي دوا تيتر مونسيوني كامل واش لازم يكون مونسيوني في لا فاكتور راني مونسيونيت بزياده. ما هكذا بغدوه من غدوه ما يصيرلكم حتى مشكل مع لو فيسك. فوالا. و نوبلي با راني كتبتها لكم من تحت كاشي اي سيناتور. وجميع شخص حب يتيليشارجي لو موديل هذا بون سي با ان توب موديل خدمته هكذا برك رابيدمون. سي جوست بور فوز اكسبليكي كومون واش لازم يكون في لا فاكتور. ما تنساوش برك لو كاشي اي سيناتور. الكاشيرون اي لا سيناتور.
كاين اللي عنده لو كاشي ديالو تاني كيحطو، سي با اوبليغاتوار مي دو بريفيرونس هكذا باش تعرف شكون بعت لك الفاتورة هاد. فوالا جيسبر كو قدرت نفيدكم، جيسبر كو استفدتوا لا فيديو تاع اليوم. راح نتلاقاو بكم عن قريب نشوفوا دوطخ سوجي دوطخ تيم دوطخ فيديو، وشكرا لكم والى اللقاء.